بسم الله الرحمن الرحيم والضحى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أنا دعوة إبراهيم وبشارة عيسى ورؤيا أمي التي رأت في المنام. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم بعثت إلى الناس كافة. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أنا قائد المرسلين ولا فخر وأنا خاتم النبيين ولا فخر وأنا أول شافع ومشفع ولا فخر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله وصدق رسوله النبي